على وسهلا يا جماعة، جون وياكم. واو، من زمان ما حكينا. إن شاء الله أنتوا زينين. أنا مشتاق هواية. لا أني أكثر. هاي ويني وين كنت؟ كنت بالتيك توك دا أسوي الفيديوهات قصير بشكل مو مضحك، بس مو هالقد رسمي دائما، ويعجبني هواية. يعني جون فيلسون اسمي. بس تعرفون هسه بالامريكا ناس دا يشتغلون على مود العداله بالمجتمع مالتنا بين سود وبيض، بس بشكل عام يعني من نظامنا وثقافتنا شلون احنا نفكر حتى اكو مكان زين للكلنا، مو بس شويه من عندنا. واعرف انه انتم دا تشتغلون على مود نفس الشيء بالعراق مثلا. يعني كلكم مو مهم اللون، دين، حزب. يعني اذا تحبين عراق وتحبين السلام وما تردين يعني قتل او بوق وكل هذا اشياء، يعني دا احكي لك، دا اسال نفسي ليش هالقد صعبة احنا نغير وجهة نظرنا. اشوف العالم شكل لان عشت بشكل. ليش اذا اشوف فد شيء انه مبين حقيقي، ليش صعبة كلش اني ابدل التفكيري بس شوية؟ لان هنا اذا راح يكون تغيير بالبلدنا ناس مثلي، انه احنا نقول نايس وايت بيبل، يعني انه ما نحب الاشياء مو زين لاي ناس باي لون، بس بنظامنا هم احنا بس بالشكل احنا نعيش، وين نروح وين ما نروح، ويا منو نحكي ويا منو ما نحكي، شلون نشوف هذا شخص ما اعرفه بالشوارع وشلون اشوف هذا الشخص ما اعرفه بالشوارع. يعني بفرق النايس وايت بيبل احنا هم نستمر النظام والتفكير انه مجتمعنا مو عادل. اذا يجي شخص يقول عرفت انه بي ناس بالدنيا انه عندهم فد معرفة انه انت ما عندك، اكيد تقول ايه. ليش اذا واحد من غير حزب او من غير دين او من غير يقول فد شيء انه انا ما اشوف نفس الشيء، اقول اكيد لا، ما يقدر يكون صحيح أبد. أنا عندي فكرة، القاعدة لكل الأسباب فوق. الأول شيء إنه إحنا نحب نحس حلو وفرحان، وما نريد نحس بالعكس. أي أشياء نسوي، ليش نروح الشغل، ليش نروح المدرسة، يعني ليش عندنا علاقات، دا أمشي إلى أشياء زين ودا أبعد نفسي من أشياء مو زين. محطوط بالواير فوقها. أعتقد السبب إنه نحب الأشياء بسيط. إذا عندي سؤال مثلا ليش السماء أزرق، واحد متخصص بالفيزيكس يعني يجي يقول السبب لأن الضوء يعني لما يروح مكان يوصل لعينك صعب هذا الشيء. إذا واحد يجي يقول لي لأن هيجي، لأن الله راد هيجي، كلش أسهل غير صفحة. إذا أعتقد شوية منكم لما أقول هذا الشيء، شوية منكم ما راح تتفرجون بعد، راح تكتبون تعليقات. إذا شخص كردي يقول أني ما أشوف نفسي عراقي، لأن الحكومة العراقية ما سوى زين ويانا، مو نفس اللغة، مو نفس إذا أسأل ليش هذا الشخص يفكر هيجي، ما نحب الأسباب مضبوط. أسباب مضبوط إنه هواية أشياء، التاريخ، يعني هذا الشخص شلونها كان يعيش ويا عائلة، يعني هواية أسباب صعبة إنه أسمع كل هذا. أسهل واحد يقول لي لأن هو كذاب، بس هذا أسهل. فوقها الآخر واحد، هذا بس أفكاري، يعني ما دا أحكي مثل معلم، يعني دا أحكي مثل شخص. بس أعتقد إنه إحنا نحب نشوف نفسنا مثل إنسان طيب، ما نحب الشعور إنه واحد يجي يقول جون أنت غلطت وسوت هذا إليه وأنا عصبي وياك. إحنا مثل ناس بيض مثلا سوينا هواي أشياء مو زين للناس سود بالأمريكا، ما حلو هذا الشعور. فدا أدور
كل المعلومات انه يشوف شلون انه هذا الشيء مو صحيح او هذا الشيء مو كان سوتشي واني اي سويته بس ما كان سوتشي لان كان دا فكر هيجي وهيجي. هذا السبب انه المجتمع ما يغير. المفاجأة من هذا الشيء يعني اذا نغير شوية تعرفون شنو؟ احنا مو انه نخسر هذا الشيء احنا غلطان ايش قد حزن، لا بالعكس احنا نكبر ونكون احسن ويجي اكثر سلامة. كلنا عندنا قطع مع الحقيقة، يعني واحد يقدر يكون صحيح واني هم صحيح، بس اعتقد انه رأسا يجي العصب والكره لان نفكر انه لازم هم عندهم السوتش لان هم دا يسوون هيجي دا يقول هيجي، واعرف من القطع الحقيقة انه اني عندي هذا غلط. بس اذا كنت اعرف انه القطع مع الحقيقة انه هم عندهم والقطع مالتي مو يعني لازم يكون بس واحد، يعني اثنيناتهم يسوي حقيقة اكبر. حتى لو الاكثر شيء هو دا يقول هذا غلط، اعتقد اكو اشياء صغير انه يمكن صحيح واني ما فكرت بالهيجي شيء قبل. اذا نفتح الباب هيجي بس ايش احنا نقدر نكبر بشكل حلو والمجتمع عنده فرصة حتى يكون اكثر عدل. اصلي لكم واصلي الي واصلي للكلنا انه ما نخاف. اشكركم هواي اريد كل شيء خير بالدنيا انتو تستاهلون. اوكي ثانك يو باي باي هلو.